واه زعما نلحقوا عليها، زعما نلحقوا عليها. يا روحي راني في شحال ما جريتش. روحي footing. واخو 1 2 1 2 1 2. خلي المغني يقعد لتحت. هذا كاع على خاطر كلشي تصولي، على خاطركم les DZ. ها اكي راني نتشبط. ياك مقبرة واش قد الله يرحمهم ويوسع عليهم. هم السابقون نحن اللاحقون. هاني نهات بصح كي نطلع غادي نرقد، غادي نرقد. Oui باش ندير لكم فيديو اخرى باش تبان mieux تشوفوا غاية. يا ضرب يقول والله خويا. اوه اي هذا كاع على خاطركم. اويو واو ما شاء الله. يا صاحبي. اوه اوه مانيفيك. غروب الشمس مع العيا، ومع العيا غادي نرقد غير هنا. ما طلعناش معنا الماء، رانا في الصحراء. مليح هذاك الماء، مليح مليح. حنا نجيبك ليه، غادي نشرب، نجيبك مليح الماء. ايا غادي نشرب خويا، مليح الماء. بغيت نشربو لتحت. Magnifique خويا. مغني صاي قاعد والله ما راه طالع حق. واش تسولي والله ما جايبه والله. غير كشتا قاعد يلغى علينا. ما شاء الله كان beauté. شوفوا les DZ، شوفوا هذه كون ما تمشوش عليها كاع التعب اللي عييته والجري اللي جريته. سمعتوا؟ ها هو كلشي تسولاي. هاي صال كلشي تسولاي. شكون مغني؟ تشكيه قول لها ها كلشي تسولاي صاي باي باي. ها كلشي تسولاي. طلع مع الواد بالقصد ديك القبره ياك، مع داك الواد. خويا انا قبضناها مشات صاي راحت. راحت راحت. غير نرجعها لك ما تمشيتش. واو خلي حتى نكملوا من بعد حتى تغرب زين. طيب مشات زيد صورهم هما. راه مغني، ها راه مغني. شو les DZ. راه مغني لهيها. ما يبقاش يجري، ها c'est normal. راه في راي لقى شوية رياضة. هاي لك الرياضة المغني. سمعت؟ قال لك لك شوية sport. خاصك sport. Même شوف couleur de fin de journée هنايا. هادو قبور les DZ اللي حدانا هنا. هادو اللي حدانا هادو الله يرحمهم ويوسع عليهم. هادو قبور anciens هادو. واه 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 واه. صحراء طاحله. شوف des images كما شوفوا كاع على حساب l'énergie اللي راه باقي له. طلعت باطل oui قلنا لك جري. Oh formidable والله لا ضحكنا جرينا. شوف ناس تيميمون روحت للصحراء، رحت الغرداء، رحت البشار، رحت منا. بصح خويا ناس تيميمون vraiment كيما هكاك خويا والله العظيم. لا من ناحية حسن ضيافة malgré que حنا les DZ على بالنا باللي ناس الصحراء عندهم حسن ضيافة، ناس كرمه وناس نيه. بصح خويا ناس تيميمون والله خويا كاع حلبتوها ما شاء الله عليكم. خموس عليكم ناس تيميمون بارك الله فيكم. ما ننساش كاع هادو les moments اللي فوتهم surtout مع خونا عبد الاله مع الحاج ومع خونا تاني كي جا دانا صباح. والله العظيم ما ننساش كاع هادو les moments كاع اللي فوتناهم. Ça m'a beaucoup touché والله. On a passé vraiment des bons moments كيما شفتو في les vidéos. Vraiment rien à dire. غادي هنا نرقد. غادي وصول المغني. راه وينه؟ مازال طاق وصول المغني. هذه تسمى مقبره. مقبره ايوا. ماشي غير مازال تخدم. مازال شدوا لك تاع طوموبيل وين وين تاع طوموبيل بحالو حتى تما تما وصلا. هذا راه مصلى القبلة. القبلة واه. شغل جات على القبلة يوصلوا فيه ياك الله يبارك. وعبد النور شنو قلت لي خويا؟ عبد الملك. عبد الملك هنا زمان كان العيد الاعياد تصلى برا ما تصلاش في الجامع. يصلوا برا يخدموا بلاصة هكا موجهة للقبلة، وهنا يخطب الامام وهنا يصلى ركعتين تاع العيد تاع العيد. وممكن جيتين يصلوا فيها الجنائز. اذا كيجيبوا جنازه يصلوا كاع الناس هنا في هذا البلاصة. هذه قديمة الحكاية تاعها. ربما يكونوا دوكا الناس قصروا يصلوا في الجامع ولا يصلوا يكونوا داروا مصلى واحد اخر. هذا واش كاين. هذه عارفه تاعها يصلي ركعتين هنا ويخطب هنا. العيد ناس بكري. بكري كانت غير la simplicité. La simple وتلقاهم bien بصحتهم يضحكوا يلعبوا يبانوا معنا حنا حاليا. صح والله لا صح. نية. الله يحفظك بارك الله فيك. شكرا جزيلا. مرحبا بكم في تيميمون. مرحبا بكم les DZ. راه حوسوا بلادكم ان شاء الله. او الصفائح الحجريه اللي يغطوا بها الميت. هادو يغطوا بها الميت. يحفروا له يبنوا، كان بلاصة وين يبنوا وكان وين يحفروا، غير كان ارض حجره ما تهترش على الجوانب، غير يحفروا ويحطوا هادو باش يغطوا بها الميت. ولا كانت الارض هشه بزاف يحفروا ويبنوا على الحواشي وعاودوا يغطوا بالماء. هذا الحجر الصفائح هذه هذا spécial، هذا الحجر هذه كانوا قبل يسكنوا بها، بس هذه كي جاية plat plat، جاية plat نشوف فيها. هذه مع السيارة من البركة. واه قال محمد قال البركة اللي تلقاه هاو هذه طاهوره هذه. هاي اروح نقول لك هذه الارض هذه مسقيه بدم الشهداء هذه الارض. الله يرحمهم. الله يرحم الشهداء الابرار الذين ضحوا من اجل هذا الوطن. هذا مازال غير الله يرحمهم. يرحمهم ويسع عليهم. هذه معليش، هذا ما قبل. اسمح لي. واه. تقعد اللي تلقاه فيه كمشه نديرها في يدي، اقول لها هذه اللي يبغي يخدم، يبغي وحده تتزوج ثاني يعطيها شوية. لا تمشوا تبعوا خونا باش ما نعفسوش المغني. لحقتوا عليها كلشي ترولاي. لا لحقنا عليها خويا، انت اللي ما لحقت على والو. الله يرحمكم ويوسع عليكم. الله يرحمكم ويوسع عليكم. الدنيا ما كان والو هادي. امشي ساهله. اروح من اليوم. هو اللي طاق لم طاق له، قلت له جماعة رضا نهبطوا منها وين طلعنا؟ قلت لك رضا طاق.